عليكم بنات، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غندير واحد الكيكه باردة ديال هاد الوقيته، كتجي رائعة وسهلة وفي متناول الجميع، ونتمنى يرقكم هذا الفيديو ان شاء الله. نتوكلوا على الله. لهاد الكيكه كنحتاج جوج بيضات، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، قشر ديال الحامضه محكوكه، وكاس ديال الحليب. كنخوض هادشي حتى تتجانسوا هاد العناصر، وكنزيد الدقيق على حسب الخليط وجوج خمارات حمر. من بعد داكشي كنديرها في الطيب على كما العادة، وكنقبطها كنسقيها، راه ما تصوريش نقطع، وندير شي شوية ديال المكسرات اللي عندي، ونقبط واحد 200 مليلتر ديال الكريمة سائله او اي كريم كديرو، وغادي نحاول نديرها فوق هذيك الكيكه اللي شربت، اللي سقيتها وشربتها. من بعد فاش نقادها غادي نزوقها باش ما كان عندي، انا زوقتها بال vermicelle، شوية ديال الشوكولاط.